يا ما شاء الله يا ما شاء الله قولوا الله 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 ويا ما شاء الله يا ما شاء الله يا ما شاء الله قولوا الله الله ويا ما شاء الله يا ما شاء الله يا ما شاء الله قولوا. أنا الطالب محمد مرتضى منصور، الصف السادس جيم من السودان. أقدم لكم نشيد صوت صفير البلبل. صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل، الماء والزهر معا مع زهر لحظ المقلي، وأنت يا سيد لي والسيد ومولى لي، فكم فكم تيمني غزين عقيق لي. قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل، فقال لا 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 لا, لا وقد غدا مهرولي، والخوذ مالت طربا من فعل هذا الرجل، فولولت وولولت ولي ولي يا ويلي، فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي. قالت له حين كذا انهض انهض وجد المقلي، وفتية سقونني قهوة كالعسل لي، شممتها بآن في أذكى من القرنفل، في وسط بستان الحلي بالزهر والسرور لي، والعود دندن لي، والطبل طبطب لي طبطب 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 لي، والناس جمجم لي في السوق بالقنقل لي، والكل كعكع كعكع خلفي ما من حولي، ولكن مشيت هاربا من خشية العقاقل إلى لقاء ملك معظم مبجل، يأمر لي بقلعة حمراء كالدمدم لي، أجر فيها ماشيا مبغضدا للدين. أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصل، نظمت قطعا صغيرة يعجز عنها الأدبل، وأقول في مطلعها صوت صفير البلبل. شكرا.